غياث المستغيثين ويا دليل المتحيرين ويا مفرح المحزونين أغثني أغثني أغثني. توكلت عليك يا ربي وفوضت إليك أمري يا رب يا رب يا رب يا الله يا باسط يا رزاق يا فتاح يا كريم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعلني عندك هدى توفيني إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. جبني نفسي پروردگار سامنے ہو روزہ رسول اور لب پر ہو لا الہ